Okay، hello شباب، شكرا في فيديو مالت كيف يعني حل مشكلة عدم ظهور سيرفرات ماينكرافت الجوال. يعني هسه اذا تفوت وتفوت هنا ما راح يطلع لك، راح يطلع لك coming soon. بقى هسه شوي راح يطلع لك coming soon. يا هسه احنا راح نطلع حل الها، بس قبل لا نبدا المقطع like، subscribe، دق الجرس. بس نبدا المقطع. اول شي طبون تفوتون، بس ننتظر. نجي هنا نفوت على اي server، نفوت. طبعا اذا ما طلع لك السيرفرات، اذا طلع لك لا تسوي هاي الطريقة. نفوت، ننتظر. المهم يا شباب، طبعا مثل ما تشوفون فتح ال server عندنا. تجون على اي بوابة من البوابات، بس انا راح افوت على هاي البوابة. تفوتون هاي هنا راح يطلع لكم Sky World، تدوسون عليها، تنتظرون. تنتظرون شوية. يحمل من يفوتكم على العالم. هسه اقول لكم شو. انتظروا انتظروا انتظروا. باعوا فوتنا، حلو مو فوتنا. تنتظرون. فوت ال server ورجع لكم. Okay شباب، نفس ما تشوفون فتح. طبعا هاي ما راح يخليكم تتحركون الا تدخلون كلمة المرور. هسه انتم شو تسوون؟ هسه فتوا هاي شو تسوون؟ تطلعون من العالم، تطلعون من العالم، ماشي؟ تطلعون، تنتظرون تنتظرون. Okay شباب، نفس ما تفوتون، نفس ما تشوفون طلعن السيرفرات وماكو اي مشكلة، وال ping مستقر. طبعا هاي Cube Craft، هاي جرافتيكي، ماي بيكسل، هذا ال server ما ادري شو اسمه. المهم نفس ما تشوفون.